إنه من أريد زياد يقول الشيخ من الحرام والنار قنز غيجي ور العلماء يموت القلب النس يعموت إبليس تعرف ربي تبارك وتعالى. يا علي أن كل ما يغرى القرآن وليس حلاتي اللي يسحلا ولا يسحرمتي اللي يسحرم يجاز غويلي إلو حل كتاب ربي السنة النبي تغرضي النسو. يا علي سقسق ترتيب الوضوء أشكو قانت غليمان يقوان القلب والنايت الضان أدوري تحاول مان يغي يكمل الطهارة أر يقرأ إنا أنزلناه في ليلة القدر إلى آخر الآية يقدر تكمل سير تدارن أرتي تقرات 10 دور رفت لك فرج ربي كل من لهم دارك اللان. يا علي وما يتزلان في النبي يغي يكمل غير يضي دارن رفت لك فرج ربي كل من لهم دارك اللان. يا علي يتكمل الطهارة أشياء ما نشي فاشنك تمسح الرقبانك أرتني سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك أستغفرك وأتوب إليك. أرتنا التوكل أرتني تشهد أن محمدا عبدك ورسولك كل ما ينغيك يسامح ربي غتي اللي مقرنين ولا اللي مزينين الذنوب الناس. يا علي هل الملائكة أستغفرنتي كل ما يقال بنادم ما حد الله في الطهارة أري غوري فوق غدات الناس زود الجنابات ما ستير واسن. يا علي كل ما يسير ندات الناس الجمعة راسي تسامح ربي في كل ما يسكن الذنوب شغل الجمعة أروية الحمد لله. أريد تلقى الخير التواب القبر أريد تزايغ الميزان يوم القيامة. يا علي هان السواك تلاقي 27 فضيلة غدين ولا غصح ما يقان السواك زودك الصوت من التسويك زودك الصوت من الأراك يغور لي غراك الصوت من الزيتون. يا علي وياك تظل تغلق الناس أنت تيقانا قايون كاي قالت الفضيلة قلاجن كاي قالت العبادة. يا علي أريد من جبريل عليه السلام يكزغتر ونادم 7 المسائل 5 صلوات الإمام ديك يور العلماء أريد تزور المرضى أريد تمنود الجنازة أريد تصوى النيروفان أريد تصلح ونا مغنين أريد تعاون المسكين اليتيم عقل في اللسن سعدتك ونا يسكرنا فولكي. يا علي وما يتزلى نضير وخا غارينيك أريد تسميد الغد ما ونسن النور اللي شكر ربي تبارك وتعالى. يا علي والنار يزال يغريوت التكبير نزليت النار يزال اللي فاسنس أرد قدان دي دمارنس يغيوت التكبير أفو سفاسي فوز المرض يجي وابود نس يغلق الركوع أسر سيفا السنس سيفا الدنس يفرق يدو ضمن سيفا السنس. يا علي أرد تزليت الصبح أرد تزليت المغرب الوقت نس لكني قاغ المسائل اللي سكر النبي عليهم السلام. يا علي وياك تزليت الجماعة أنت قادر ربي زود يغسيس الحجة العمرة وريت الله تزليت الجماعة بلا ولي حب ربي غير مؤمن ولا استغفال بلا ولي قال المنافق صلى ربي تبارك وتعالى. يا علي ما يعزان دار ربي العباد الناس بلا ولي لا السجود اتينا ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي ذنبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. يا علي وياك تزليت الضحى السفر ولا غل محل يوم القيامة أريد تشكي المنادي أريد تني ما عندكم ولي تظلني تظليت الضحى تغجي غربة للجند شمات في الجند تغلبها بالضحى سلامت الأمان عن كل الأنبياء اللي دي بعت ربي يوم رسول تظليت الضحى. يا علي الكرامة اللي يكار في يوم تمغارة الحلال تظليت الجماعة دوات الشريف والكين إن صلى الله عليه وسلم وأن يزوم من رمضان اكتسع الحرام بالكذوب الجنة يقال الجزانس يحبوا ربي يوم القيامة. يا علي وأن يتبع رمضان زغوس 6 شوال يرى الله ربي الصيام الحياة نس كله. يا علي هن كله لو اللي يام ربي تبارك وتعالى وريوين رضان ربي القوة نتزلي يوين تصبر نصح نسن بنفس نسن ولا درس نسق الطموع عن الدنيا. يا علي الساخي يقرب ربي تبارك وتعالى يقرب رحمة الناس يبقوك زغل عذاب الناس البخيل يبقوك زغل رحمة ربي يقرب العذاب الناس. يا علي زري غميل الجند يتيرا في الناس يستحم في كل ما يقال البخيل مسخوت الوالدين دون مام واللي سوى النغميتن أريد تاوي والقرميتن غوان تحم في الناس الجند. يا علي اللي غير خلق ربي الجند الناس من يتخلق تسيد ربي الناس خلقك من كل ما يقال الساقي ولا ما يقال التقي واللي اتقى ربي تبارك وتعالى الناس رضي خسيس سيد ربي إنه ولا جهنم من يتخلق تسيد ربي الناس خلقك من كل ما يقال البخيل دوانا يقال مسخوت الوالدين دوانا غلا الكبر الناس رضي خسيس سيد ربي. يا علي كل ما يبرن الشهوات في الدنيا
الجنة يقال محل الناس، كل ما يتابع الشهوات الدنيا يوم القيامة جهنم يقال محل الناس. يا علي ارتمن الدعوة الساخي أن ربي ولا التفال ولا التركات. يا علي والناس كان يوم مسلم من الضيع تقرح الناس ما يشد ما يسوى على شك ربي 1000 ندوال في الحسنة زندي غاشي في مليون الحسنات على شك تمحو 1000 ندوال في السيئة على شك 1000 ندوال في الدرجات. يا علي تحبتي يقومك كمسلم غيك اللي تحبتي يخفنك إلي يقومك غيك اللي ترتي وغيون. يا علي طلب الخير داود مول فول كينين الطلات الضيف ربي اشكو الضيف يغدي الجوز اردي تمونو درج قمس يغيب تاري تمونو الذنوب نهاية المكان اردني يتلوح على البحر. يا علي هل الملائكة وراك سنس المحل اللي غلام تصور اللي جسم سخوت الوالدين وراه تتكضف ربي. يا علي ارتشكرت الخير وخد السفلة إن علي ما يقال السفلة يا رسول الله إن يا سيقا تولي كان القول وراه تتكمل ولا دا يسكر الناس سنة الميد ولا الناس سنة ولا دار حتى كرا القول دميد. يا علي صدقة يسترم الشخصية الغضب من ربي اردي تاوي رزقك قوتن بالبركة ودي تعقل زيك صباح ارتكت الصدقة اشكور نترلال بلا ولبات. يا علي يغرت الصدقة ارتي تكت زغمة داركي عزان انت قسميت الطعام الحلال عزة ربي تقول دار 100 درهم من الحرام صدقة اللي تسكي تشوفو سنك اركي تسقروس اللي خرط توفت اللي فلاك صدق لي وتموت وخد كاع حتى 100,000 درهم. اشكو ان ربي القرآن يوم ينظر المرء ما قدمت يداه صدق الله العظيم. يا علي اتصدقت في مذاك موتن ان ربي يوكلك للملائكة ارتوين الصدقات يولي موتنين اسيس فرحا ارتنين يا ربي السامحتي ما فلاخ يصدقن على استكاتي البصار الجن غيك اللي غي الصفرح الصدقة على استكاتي النور غود منس غيك اللي نور في القبر نار. يا علي ان لا تسكرت سنيد قراك ربي اشكو ان ربي القرآن فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا صدق الله العظيم. يا علي هندو عن قسين لدنات إلا دان دقان متزلط جيسكي قاند الخير ولادي توري غدار ربي خيبان. يا علي غير تزربت ربي الدعاء من قارتي فاسنك قدام يدمرنك التنور التالتي كيوغايون اسكارت لي شرس وضدنك وفوسا فاسي. يا علي هدور تقرا التغرين ولا الدعاء عنك الجهر يغا تزلان ميتن ام غي كان اريس خسار تزليت يوينا تزلاني. يا علي وانا يبدر ربي قبل الفجر يبدر تورتا دي تغلي تفوق يبدر تورتا تروح اريد تحشم ربط تعذب ساعتين في جهنم. يا علي يغزول تزليت من الصبح تقور تغيلي غزول اردي تغلي تفوق وانا يسكر نغي كان على شي ترى ربي الحجاج العمره نغي يعتق الروح نغي يفكا الصدقه قلت في سبيل الله. يا علي وانا يتيني كراي كانت 25 من الدور استغفر الله العظيم لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم الاموات ارتي تحاسب ربي غلاوليا. يا علي وانا يتيني كراي كانت 10 من الدور لا اله الا الله ورتي اللي حتى اردا غيتيني لا اله الا الله يقول كل ما الا لا اله الا الله والريب قبل انت يريتلو كل ما الا ملوكي يقلوان ولو وكال استغفر لكل ما يتنين غيكا. يا علي كل ما يتنين كراي جنس اللهم بارك لي في الموت وفيما بعد الموت وراتي تحسب ربي صغير اللي يشكر غيك الدنيا الذنوب. يا علي وانا يوتنس كبير 100 طور ورتالي تغلي تفوق 100 طور ورتا تروح تفوق على ترى ربي التواب 100 العبيد 100 المجاهد في سبيل الله نغدو لنا فلاتي الظلم كراي جنس كراي قنيط 100 طور راي من أجار الشفاعة عنه والناس يقول الاستغفار قال حجاب يولي تبنين دارت في جهنم. يا علي هرتني في الحق وخا ركب الرغل المكان ركسوا لي نفعاش لقدام هدول تسكتوبت وخا ركب نفعاغ المكان ركسوا لي دراش لقدام. يا علي ولا مقود ندوب النس يفتياس من الرود منس. يا علي يخسك التمن الحديث ارتحلت غلامانات قلت لي السخوان النفس ارتكرهت الباطل. يا علي كن على بال غم تاكل اللي يتصل غم تاكل على شي التويل اسرار الاسمان يرني. يا علي الف من تاكل دروس والقدام نياني غير قال عدو. يا علي انت الدكله دار شي مثال اتسكرت غير مالك جيد وين سكرت غير خفنك بنفسك جيد وين سكرت غير غراض منك جيد فين. يا علي ورت اللي التوبه دار وليت اتوبن هاري غير السير داحلي قلز الحرام هاري تلقاي الحوايج. يا علي يغزن 40 يوم فومون والزوج يسيقا ورد العلماء في الطلبة هاري تقار القلب النس
راني تقرب الكبائر اشكون العلم راه تحيي القلوب. يا علي ربي وراه يحسن يغري عبد الغني كان مخاط العالم يفسدن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن النبي صلى الله عليه وسلم أدور ترقمتين سمك جيسيلان أنور تليك رانت فيا اللي فوغينيك ولا راه داسي سامح ربي بلا غيبتا أرداسي ضرب أداسي سامح واللي منا غير اللي تضران أرداسي سامح سول أريتيني ضربا غير ربي بيه سامح نكي ولا ولي ضراختي الفينو. يا علي وري اللي ما يفولكين ما يخلق ربي غدات البنادم جنديرس أرتي التاوي في الجند أريد التاوي في جهنم حضري لسنك هاتني جيان ويدي يسقان. يا علي أدور ترقم ولا رتنعلت مسلم ربي ولا الراية أن كل ما سنتنعلت الدركي توري. يا علي الدين الإسلام كله تيمون غير الحشمات بالحياة أتحكم تغوق عيونك دمجي سيلان تحكم تغنى بسنك دمجي سيلان. يا علي وري اللي الدين دار ولي وري تكسب ربي ولا العقل دار ولي وري يحكي من الشهوات الناس ولا الإيمان دار ولي وري تميازن ولا العبادة دار ولي وري علم الفيات ولا الخير هو اللي وري سكرن أن تأكل ولا إلا الإيمان هو اللي وري تحضر الأسرار ولا تلا التوبة دار ولي وري تورين صغار اسم ربي ولا تلا السخاوة دار ولي وري تحشمن. يا علي واللي دوري تورين ظلموا عصيات أحلي قوة كان يفتو درت الناس أشكور درسي اللي حتى كرا الإيمان. يا علي لاص الإيمان يقادت القراد الحرام دماش حم ربي يخفوا فولكين بنادم هين قراد المعصيات. يا علي ارجعوا لكم لا فعلي فولكين ولا الدرجة ولا زمرين اركي غيازون في سبيل الله. يا علي بدات سكرت غود منك صفاتي فولكين اشكر ربي اريد تحبوا وانا قال لي مورنس وين ربي اريد تكرهوا وانا التنين نكا يسكن نكا يقال وانا التنين يخصي يبدا. يا علي يغفل العبادة يقاتي غكات فيس من غير غاتا درت اسم ربي تبارك وتعالى. يا علي القوتين ارتنقى القلب ارتكيسا فولكي ودم القوة الدلوب السقار القلب ارتكن دم. يا علي والنافين عم ربي راسي تسكار يغاسوري بكيا تصبر يغاسي جراك رمي يخش النار استغفار يريك سنس الجنة غدا بالنيرة. يا علي السنة غير اليوم والقيامة هاي تمر ربي يكران بنادم السجن يغمسي سقربن ارتقل البيبان نسفود ما هو النسن على سنة التاني ارقون بالسام غيك اللي بالسام غير مسلمين غدوني هاي تمر ربي يلقوم يا ابنا سجن يغمسي سقربن ورين جهنم عرفت نتومز العتيد زكي قد تسقى التنين مردي ساكتي ويتصيد ربي جهنم ورتيق مليت الجنة نكتني وراكل سيني سلا راسني التنين ربي تبارك وتعالى غيك هذاك كيون ريغ اسكو تعيش من الحرام كنت قامز المجرمين. يا علي كي قد تسنى دي جيدنا هاري التنين واتروان بنادم هم غاستاقي غاس جديد شاه تاقف لعملنك لا فعلنك شعدتك وانا يسكرنا فولكي. يا علي كون على بال ظلكم لي الدم غير الدنيا يسولد علي بن ابي طالب كرم الله وجهه ان يسمى قال غنى رسول الله نغلق قدام ربي ونمي يغزي في العمر خصنا عملنا واللي خيرني نغلق قدام ربي ونمي يغزي في العمر ولكن عملنا وان يستان وحده يغض الله ربي اشكوري السنتان الماكله حتى فايتمات اريك كتلعب ضن ربي اريك كيولي غلاباس اريك فال المسكين الفقير واللي داغي خصنا نغلق قدام ربي واللي خصنا غلاف على الناس خصنا كل ما يسكر واللي داغي خصنا وانه يغزي في العمر خصنا فعلنا والجي والريف غير اللي في نهار ربي تبارك وتعالى والسولي ترجو ربي هذا سي سامح واللي داغي خصنا وان يما اليوم دا كل نسيت دوكلا على سي التجاد ما يخصن يغوري حاضر واللي داغي خصنا وان مفتانو السن سي زوار نغلق سي قرى العمر يعبس الساعة ربي تبارك وتعالى. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا علي العلامات الصبر يغفو لك النية نقراك ربي يوفو لك الأعمال نقراك دول لك يخلقن. يا علي عموما تذكرت العلامات وحميل المال ولا تمغارين غلبسات ولا دا سوال لغاية ما تسن. يا علي واللي لا العقل دموما تذكرت العلامات واللي تعاونين غدوني تنسن كسر نزغلي خرط ارتاسين لهم غلخاطر نسن سنة الصبر وخلا نغشد. يا علي العليم تذكرت العلامات التيني ولي صحام ري قلت الحرام تيني جيس تواضع الصواب واللي اتقى ربي تذكرت العلامات ري تملك الدبي غي سوال ري قلت غي جوري خصن ري تفلح قنس وخا يحلا ري تكسب اني فوق الحرام. يا علي الصدق تذكرت العلامات ري التيني انا ريت تعبد ربي ولا ريت التيني ريك الصدقه ولا غاتي زرك لما يخشن ريت تشكف ولا تشكف مدن. يا علي واللي تعبدن تذكرت العلامات اريك تدي خفنس
اشكر تبداي تاوي غير صغار شي خصني عرفتي تحساب هاري تكيور بزاف غريفات من ربي ولا ولي يصلحن دار سكرت العلامات هاري سكر ديما ما يعدل نقراس ربي هاري تصواب الدين نس العمل نسي فولكين هاري التيريميد غير اللي راهو قايون يا علي واللي قالوا السعيد دار سكرت العلامات المعيش الحلال يقول العلماء نص صلوات الامام يا علي عموما جالسوا لن تكرت العلامات عرف بداية تسجل ستاعت من ربي هاري قلت ما يحرمن هاري سكالا فولكيد وانا قيسي سكنا قشان يا علي ساخي دارسوا لن تكرت العلامات غيادي غلبي يعفو هاري السفوغ السقات العشر هاري الحب والصدقات يا علي الحليم دارسوا لن تكرت العلامات إن يسمع قال الحليم يا رسول الله واللي تصبرن وخديس زين الأحباب الناس أركني لكم هريك غويدان يغتبك يظلم كرانياني سامحات يا علي واللي تصبرن دارسوا لن تكرت العلامات هاري تصبر طاعت من ربي تبارك وتعالى هاري تصبر يغتيتو تكرر المصيبة هاري تصبر تكرر القدر ديك كان دار ربي يا علي تونيتو بن دار سكرت العلامات هاري قلت الحرام هاري تعقل في ولي العلم وراسو اللي سكر الذنوب يا علي الكافر دارسوا لن تكرت العلامات يشكى بالتعوض من ربي تبارك وتعالى وريحمي العباد من ربي يتواش ما تبدا في العباده من ربي اعوذ بالله من الكفر اعوذ بالله من الكفر اعوذ بالله من الكفر يا علي المنافق دار سكرت العلامات يغي سوالي سكرك يبقى القولير سقيت لي لما يغدر ولا تنفعت حتى كرا الموعظه اعوذ بالله من النفاق اعوذ بالله من النفاق اعوذ بالله من النفاق يا علي ولا معذور دار سكرت العلامات ودارسي لي السوق الفرايض من ربي القوة نواوال بلا الذكر من ربي ارتي تبي غمدن اريك اللاري سوال بلا لوق يا علي اخن دلاس دار سكرت العلامات القوة الكذوب اريك اللاري تقلى في الكذوب اريك اللاري التنيمي تني خصي ورجيك من الغير اللي تيخصم يا علي حتى الشاقي دارسو لان تكرت العلامات المعيش الحرام اريك يقول غلوما محمد صلى الله عليه وسلم يغرى يزال رضا يتزال وحده يا علي المجرين دارسو لان تكرت العلامات يعزى دارس الفساد اري تضر ويتماش اري يقول زوا فولكي زوا الصواب الاخبار الخير ديننا غاسي لا الخير يا علي الظالم دارسو لان تكرت العلامات وريتي السلمة غيشتا والناس يظفر نكرا ارتي تقهار ارتي تزي ارتي يدوغل قدام الميدان يا علي تكشف مسجدة ارتي الزورو تضرنك فاسي يغرى تفوق تربي الزورو تضرنك ظلمات يا علي سورة ياسين صباح ولا تزكوات والناس تيقران ولا انتات الا غلما من ربي تبارك وتعالى يا علي وانا يغران سورة الحشر كي قد تزكوات ارتي تحفظ ربي زوصر الدريد ولا وين اللي خرج اللي غيرنا ربي القرآن بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا أشكر الآيات صدق الله العظيم يا علي ولا يقرأ سورة البقرة إذ الجمعة على أجداق لي النور غريق نوان دوكال السبعة ولا يقرأ سورة الدخان سورة الملك إذ الجمعة سورة حميم اللي غيب ضر ربي الدخان سورة الملك هي تبارك على استغفار ربي الذنوب الناس يتهنى زغل عذاب القبر وانا يقرن يغريقن سيقرن سورة الكهف على سيكا ربي ينصرن النور زغي خصن سالي دارن وانا يقرن سورة الطريق غدار يدسن على سيكا ربي ونشكل اللي قاني تراني يقنوان الحسنات يا علي وانا يغرن سورة الملك هي تبارك أريدتني اغتغرى اللهم اعصمني بالإسلام قائما واعصمني بالإسلام قاعدا وراقدا ولا تشمت في عدوا ولا حاسدا اللهم إني أعوذ بك من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها وأسألك الخير الذي بيدك وأن نغيك استهنت ربي كل ما تهمان يقال الجن ولا الإنس ولا غير مخلوقات يا علي والنيران كرا الحاجة دار ربي هل يقرأ آيات الكرسي هل تطلب ربي شميرة ولا ما يكسر أريدتني يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث فاغفر لي واصلح لي شأني وفرج همي ربي رن في التي السقوق الهموم اللي يقصد رنزقي في السقوق ما ربي ضرا يفقد كل ما يرى بكل مدى في ضرب الحمد لله يا علي اغدي اتفاق أرتني سبحانك ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم يا علي هذا الشيء الدعاء اللي يتعلم جبريل عليه السلام الدعاء يتقاغيك اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة إن يا علي هذا الشيء الدعاء اللي ملوح ببنو جبريل عليه السلام
الدعاء اللي سلنا إن رسول الله علي كرم الله وجهه ينوس الله فاطمة الزهراء لا سير دور ربي تقسى باس رسول الله صلى الله عليه وسلم إن يا رسول الله مردي سوفي غاد زرا ليلة القدر غاد التي يفتح ربي ليلة القدر مردتني إن يا النبي صلى الله عليه وسلم أتنيت اللهم إنك عفو تحب العفو فاعفو عني تن في عفا ربي مغارين على شيك العافية العفو يتكاس الخير من الدنيا ولا وين اللي خرج دعاياتك الدعاء يفولكين إلا قيس الخير من الدنيا ولا وين اللي خرج يا علي يغزري تيور أرتدان أرتني تكرد الأضوير لا إله إلا الله أرتني الله أكبر كرد الأضوير أرتني الله أكبر يمقوري فولكي يقول كل ما تقصد يا علي تمنقرت وانا تقصد أرتني اللهم إني أدرأ نحرة زعما ندفع كل ما يديك كان له قدام هناك شغل ضبن رنف لك راك الشرن يا علي وانا ديت منقرت غير مسلم سلمت فلاس راك ياك ربي 20 الحسنه وانا ديروا الاسلام راك ياك ربي 40 الحسنه الحمد لله يا علي هدور تغضبت هن الغضب يقازغ الشيطان ابليس عليه التلي دار وانا في الا الغضب هن ابليس عليه تضرب بنادم